من أمام ستانفورد بريدج أهدي جماهير تشيلسي هذه القصيدة. لون السماء والبحر تشيلسي الأزرق، الفريق اللي يشرف كل لندن، اللي يبي الواقع وكلمة الحق، فخر لندن غصبا عليهم وغصبا. يفرق اللي يحب غيره، والله يفرق. حب تشيلسي أجمل وأروع وأحسن. الخصم بستانفورد بريدج يغرق، دام هازارد بكل مهاراته يتفنن. جون تيري ينزف تلاقي دمه أزرق، أزبلكوتا يسار وإيفا أيمن. يا بلوز العز احرق يلا احرق، كل من شكك بألقابك ويطعن. الأمل موجود وشمس لندن بتشرق، راميريز يرقص السامبا ويدندن. يفرق اللي يحب غيره، والله يفرق. حب تشيلسي أجمل وأروع وأحسن. هذا عامل النظافة اللي يشتغل ستانفورد بريدج أوفى من جماهير يونايتد اللي تركت ناديها واللي قطت الوسخ بالمدرجات.